عندي طلب. سيدي حمدان جيتك في طلب، والطلب مطلوب مني أطلبه من جماهيرك ومن سود الهدب، ودنا نسمع قصيدة أنت تكتبه. تم تم يا طويل العمر. كلهم جمهور. بسم الله الرحمن الرحيم. اولا انا مجهز قصيده، بس اولا احب اشكر كل الحضور والشعراء اللي قدموه اليوم، وسعيد طلب مني قصيدة وأنا عندي قصيدة. ما تقول زين. المستحيل يحبني يوم رمته، المستحيل يحبني يوم رمته، كأن مصيري مرتبط مع مصيره، والياس حاربني لكني هزمته، وأيامنا راحاتها مستديرة، عزي من أبوي الكريم استلمته، وعلى المسار أكملت نفس المسيرة. المستحيل يحبني يوم رمته، كأن مصيري مرتبط مع مصيره، والياس حاربني لكني هزمته، وأيامنا راحاتها مستديرة، عزي من أبوي الكريم استلمته، وعلى المسار أكملت نفس المسيرة. الأولة حق العرب ما هضمته، والثانية انباي في كل ديرة، أبوي أبوي الصيرمي لا عدمته، عزي من أبوي الكريم استلمته، وعلى المسار أكملت نفس المسيرة. الأولة حق العرب ما هضمته، والثانية انباي في كل ديرة، أبوي أبوي الصيرمي لا عدمته، خذيت منها الأولة والأخيرة. كم بحر كم بحر ترهب غبته، بس عمته خطير واحب الدروب الخطيرة، وكم واحد لو ما حشمني حشمته، ما هو علشانه علشان غيره. كم بحر ترهب غبته، بس عمته خطير واحب الدروب الخطيرة، وكم واحد لو ما حشمني حشمته، ما هو علشانه علشان غيره. وكم واحد لو يجهل اسمي ملمته، عيون لومي عن شراته ضريرة، وكم واحد عليه غيظي كتمته، أسامحه وأقول هو وضميره. وكم بيت شاعر كني اللي نظمته، يجذبني أسلوبه وحسن تعبيره، وكم صاحب يثبت معي لا زهمته، يبين في شر الزمن قبل خيره، وكم واحد أحسسه بني فهمته، أقرأ في عينه ما حوتها السريرة، وكم سيف في شوط التحدي لطمته، كم صاحب يثبت معي لا زهمته، يبين في شر الزمن قبل خيره، وكم واحد أحسسه بني فهمته، أقرأ في عينه ما حوتها السريرة، وكم سيف في شوط التحدي لطمته، وعيون من تكره نجاحي كثيرة، وكم ليل أتعب رمش عيني منمته، لنحتضن جفني شعاع الظهيرة، وكم من حزام يرتخي لاحتزمته، ما يلبس عند الأمور الكبيرة، وكم من جدار في طريقي هدمته، وبنيت بحجاره للأجيال سيرة، وكم عاقل تستغرب الناس صمته كبير، وعقول الخلايق صغيرة، وكم حلم
يتحقق لمني حلمته يثيرني يوم أحلمها واستثيره وكم يوم من عمري يا وقتي خصمته يا مطولك وايام ناسك قصيره انسان احس انه كفو لاحترمته نفسه غنيه لو يدينها فقيره وانسان بخزام الوفاء لو خزمته نار الغدر في وسط يوفها سعيره والصاحب اللي ما حشمني حشمته ما هو علشانه علشان غيره والصاحب اللي ما حشمني حشمته ما هو علشانه علشان غيره الاوله حق العرب ما هضمته والثانيه انباي في كل ديره والثالثه الصيرمي لا عدمته خذيت منها الاوله والاخيره نشكر سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم ولي عهد دبي على رعايته الكريمة لهذا الملتقى العاشر للشعر الشعبي و الآن تكريم نجوم هذه الأمسية هذا تكريم الخاص من سمو الشيخ حمدان بن محمد بن راشد آل مكتوم الشاعر عبد الله بن نايف بن عون نشكر الشاعر عبد الله بن نايف بن عون الشاعر محمد بن فطيس المري الشاعر علي بن حمري والشاعر سعيد بن دري الفلاحي والآن صورة جماعية للذكرى في هذا الملتقى العاشر مع الشعراء الذين تميزوا في هذه الأمسية